السلام عليكم. يعني مصطفى الحجي. الله ربكم. جزعكم. بغداد امن وامان، وساعة 11:30 و5 منطقة الغدير، ويعني مصطفى الحجي. كوفي شوب ركن الارجيله. يا بركن الارجيله. شباب الغدير وشباب كبشاره وشباب تل محمد وشباب زيونه وشباب الاعظميه، ويعني مصطفى الحجي. تضامن شعبي مع مصطفى الحجي ضد ميمو الخالدي. اويلي ميمو الخالدي. رجل لك يا ول، لك انت طاق بيك سيم، روح اخذ لك بيك يعني شيره شوية، اخذ شيره. يعني يمشي صبوح حفاظة فالوتة. حجي ليش ما تسافر لمصر حجي؟ يابا راح اسافر لمصر، بس يا مدينة اروح؟ يعني اروح المدينة طاطا وهم القي بيمو قدامي. عصبت وين البلوك؟ اعطوني اياها. يعني فالوتة. رجل هذا. يعني مصطفى الحجي. يابا الفالوتة وألا أسخطك إعلاميا. وهاي دعوة الشباب العراق كلها تسوي فيديوهات على هذا شو اسمه؟ ميمو الخالدي. ميمو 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 الخالدي الخالدي ميمو الخالدي. يسقط الخالدي. تسقط الخالدي. 56 نصب واحتيال يابا. ميمو حجي دير الكاميرا، دير الكاميرا. 56 ابو التريشه. يابا ويعني مصطفى الحجي. يابا محمود قال لي حلفه بالمبرده. يا ولد طابوقه بالدبل. هجا هبه هجا. ويعني مصطفى الحجي. تحياتي والله يبارك بيكم، وان شاء الله قلب على قلب كل شعب العراق، وان شاء الله شبابنا الغاليين، ونشوفكم بألف خير، وتحية من الشباب الى شباب العراق. ويعني مصطفى الحجي. وي وي وي.